السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في دروس مادة الرياضيات. درس اليوم هو ترتيب العمليات Ordre et Opération بالنسبة للسنة الثانية ثانوي إعدادي. نبدأ المحور الأول بمقارنة عددين جذريين Comparaison de deux nombres rationnels. On commence par la définition. Comparer deux nombres rationnels, c'est dire lequel est le plus petit, le plus grand ou s'ils sont égaux. إذا لمقارنة عددين جذريين إما أن نقول من الأصغر أو من الأكبر أو هل هما متساويان. لفعل ذلك نستعمل الرموز التالية والتي سبقت معرفتها في السنة الماضية. إذا بالنسبة للرمز الأول ممكن نقراوه إما inférieur à ou bien strictement inférieur à ou bien plus petit que. الرمز الثاني هو supérieur à ou bien strictement supérieur ou plus grand que. والرمز الأخير طبعا هو يساوي اللي كتقرانا est égal à. من الممكن أيضا أن نستعمل الرموز التالية. الرمز الأول كيعني لنا est inférieur ou égal بمعنى أصغر من أو يساوي. وممكن يتقرأ أيضا هذا الشكل التالي est plus petit ou égal à. الرمز الثاني supérieur ou égal ou bien est plus grand ou égal à أكبر من أو يساوي. On appelle les écritures A inférieur à B, A supérieur à B, A inférieur ou égal à B ou A supérieur ou égal à B des inégalités متفاوتات، يعني أحدهما أكبر من الآخر بطبيعة الحال. للإشارة باش نميزو ما بين رمز أكبر وأصغر كنستعملو رمز أصغر إلا درنا علامة ولا شرطة هنايا كيعطينا العدد 4، والعكس ديالو بالنسبة للأكبر كيعطينا العدد 7. Propriété A et B de nombres rationnels. Si la différence A moins B est positive, alors A est supérieur ou égal à B. Si la différence A moins B est négative, alors A est inférieur ou égal à B. يعني ذلك أنه إذا بغينا نقارن عددين يكفي أن نحسب فرقهما. إذا وجدنا فرقهما موجبا فالعدد الأول أكبر من العدد الثاني، وإذا كان فرقهما سالبا فإن العدد الأول أصغر من العدد الثاني. لاحظوا جميع هذا المثال هذا. غادي نحاول نقارن العددين A يساوي 8 ثم B يساوي 10. إذا غادي نحسبوا الفرق ديالو. A ناقص B كيساوي لنا 8 ناقص 10 اللي كتساوي لنا ناقص 2. إذا بما أن ناقص 2 أصغر من 0 يعني عدد سالب، alors A inférieur ou égal à B. إذا العدد الأول أصغر من العدد الثاني، وبالفعل 8 أصغر من العدد 10. في المثال الثاني سوف نقارن العددين A تساوي 17 على 12 مع العدد B اللي كيساوي لنا 123 على 96. لمقارنة هذين العددين نحسب فرقهما. 17 على 12 ناقص 123 على 96. نلاحظ أن هذين العددين ليس لهما نفس المقام. نبدأ بتوحيد مقاميهما. إذن 12 غادي نضربوها في 8 باش تعطينا العدد 96. إذا المقام واحد هو 96. إذا ضربنا المقام في شي عدد حتى البسط نضربوه في نفس العدد اللي هو 8. إذا تساوي 136 ناقص 127 على 96. النتيجة النهائية غادي تعطينا 13 على 96. إذا العدد 13 على 96 أكبر من أو يساوي 0 بمعنى أنه عدد موجب.
إذن A أكبر من أو يساوي B، يعني أن العدد الأول أكبر من العدد الثاني. ملاحظة: si A moins B est égal à 0 alors A est égal à B. إذا خدينا مثال 19 ناقص 19، يعني الفرق ديال العددين شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا صفر. ماذا يعني هذا؟ يعني أن 19 تساوي 19. ننتقل إلى المحور الثاني، ordre et opération، الترتيب والعمليات. Addition et soustraction. Propriété 1. Si on ajoute ou si on soustrait un même nombre aux deux membres d'une égalité, alors on ne change pas le sens de l'inégalité. بحال هاد لا بروبريتي كنا شفناها في المعادلات في ليغاليتي. شفنا اننا الا ضفنا او الا طرحنا نفس العدد من طرفي ديال المتساويه ما كتغيرش المتساويه. بالنسبه للينيغاليتي ما كيتغيرش المنحى ديال الرمز ديالها، اذا كان اكبر كيبقى لنا اكبر، كان اصغر كيبقى لنا اصغر. كما شرت من قبل بان مثال ديال اون انيغاليتي هي مثلا A أصغر من أو يساوي B، هذه قلنا كنسميوها اون انيغاليتي، إما A أصغر من B أو لا A أكبر من B. بمعنى آخر، إذا كان عندي ثلاثة ديال الأعداد A B M ce sont des nombres rationnels، إذا كان عندي A أكبر من أو يساوي B، إذن A زائد M أكبر من أو يساوي B زائد M. كان عندي هنا رمز أكبر من أو يساوي، بقى لي دائما رمز أكبر من أو يساوي، علما أننا أضفنا إلى طرفي المتفاوتة نفس العدد ou bien l'inégalité. Si A est supérieur ou égal à B, alors A moins M est toujours supérieur ou égal à B moins M. إذن في حالة الجمع أو في حالة الطرح دائما كتبقى لي المتفاوتة على حالها. كان عندي هنا أكبر من أو يساوي، دائما بقات لي أكبر من أو يساوي في الجهتين معا. أمثلة: لاحظوا هذا المثال الأول، عندي A أصغر من 5، إذن إذا ضفنا نفس العدد غادي تبقى لنا دائما أصغر، وغادي تولي المتفاوتة ديالنا بعد الحساب على الشكل التالي: A زائد 4 كتبقى لنا A زائد 4، 7 زائد 4 غادي تولي لنا 11، بمعنى أننا بسطنا المتفاوتة ديالنا اللي كانت هنايا. مثال آخر: إذا كانت A أصغر من 7، إذا نقصنا من طرفي المتفاوتة نفس العدد دائما كيبقى رمز أصغر كما هو لا يتغير. بعد التبسيط غادي تصبح لنا المتفاوتة ديالنا A ناقص 3 أصغر قطعا من 4. Propriété numéro 2. A, B, C et D des nombres rationnels. عندنا 4 ديال الأعداد جذرية. إذا كان عندنا A أكبر من أو يساوي B و C أكبر من أو يساوي D، إذا خدينا هاد العدد الأول مع العدد الأول ودرنا لهم المجموع ديالهم غادي يكون أكبر من مجموع العددين الآخرين. إذن A زائد C أكبر من أو يساوي B زائد C. لاحظوا هذا المثال هذا، إذا كان عندي 4 أكبر من أو يساوي 3 و 7 أكبر من أو يساوي 2، إذا خدينا 4 مع 7 ودرنا لهم المجموع ديالهم، وخدينا 3 مع 2 ودرنا لهم المجموع ديالهم، غادي نلقاو 4 زائد 7 تساوي 11، ودائما 11 غادي تبقى لنا أكبر من المجموع ديال العددين الآخرين اللي هو العدد 5. 2. Multiplication et division. Propriété. On modifie le sens de l'inégalité lorsqu'on multiplie ou lorsqu'on divise par un nombre négatif non nul. إذن كتغير لنا طرف
أو المنحة ديال المتفاوتة ديالنا، بمعنى إذا كان أكبر كيولي أصغر، إذا كان أصغر كيولي أكبر. متى؟ إذا ضربنا أو لا قسمنا على نفس العدد الطرفي ديال المتفاوتة ولكن كان هذا العدد سالب. En d'autres termes، بمعنى آخر، pour tout nombre rationnel A et B et pour tout nombre C positif، يعني العدد اللي غادي نضربو فيه أو اللي غادي نقسمو عليه غادي يكون موجب. إذا كانت عندي A أصغر من أو يساوي B، إذا ضربت في نفس العدد الطرفين المتفاوتة كان عندي أصغر من أو يساوي كتبقى أصغر من أو يساوي. نفس الشيء حتى في القسمة، إذا قسمنا على نفس العدد الطرفين المتفاوتة لا يتغير. on ne change pas le sens de l'inégalité. الحالة الثانية عندنا pour tout nombre rationnel A B et pour tout nombre C négatif. لاحظوا معايا هنا العدد اللي غادي نضربو فيه غادي يكون عندنا عدد سالب. si A inférieur ou égal à B, alors A fois C est supérieur ou égal à B fois C. لاحظوا معايا هنا كانت عندي أصغر من أو يساوي، شنو صبحت عندي؟ أكبر من أو يساوي. نفس الشيء بالنسبة للحالة ديال القسمة، عندي A أصغر من أو يساوي B تصبح A مقسوم على C أكبر من وليس أصغر من B مقسومة على C. باختصار شديد، فوقاش كيتغير ليا الرمز؟ إذا كان عندي أصغر كيولي أكبر، أو إذا كان عندي أكبر كيولي لي أصغر، فقط إلا ضربت أو إلا قسمت على نفس العدد اللي هو كيكون سالب. نلاحظ الأمثلة التالية. المثال الأول أن 3 أصغر من أو يساوي 5. إذا ضربنا طرفين متفاوتة في نفس العدد اللي هو 2 غادي تبقى لنا دائما أكبر من أو يساوي، ما غاديش تبدل لينا. غادي نحاول نبسطو هاد الكتابة هادي، غادي تعطينا 3 في 2 هي 6 أصغر من أو يساوي 7 في 2 اللي هي 14. إذا كنلاحظوا فعلا أن 6 أصغر من أو يساوي 14، وبالتالي إذا ضربنا في نفس العدد اللي هو موجب ما كيتغيرلناش الرمز ديال المتفاوتة. مثال آخر، إذا كانت عندنا 12 أكبر من 8 أكبر قطعا، إذا قسمنا على نفس العدد اللي هو مثلا 2 كتبقى لنا المتفاوتة كما هي أكبر قطعا أكبر قطعا. بالتبسيط نحصل على 6 أكبر قطعا من 4، وهذا صحيح. نمر الآن لمثال آخر. عندنا 3 أصغر من أو يساوي 5. هاد المرة غادي نضربو في عدد سالب. لاحظوا معايا كانت عندي هنا أصغر من أو يساوي تحولت لينا ولات أكبر من أو يساوي. لماذا؟ لأننا ضربنا في عدد سالب طرفي المتفاوتة. بعد التبسيط نحصل على ناقص 6 أكبر من ناقص 14. عددين سالبين أكبرهما هو صاحب أصغر مسافة. أصغر مسافة هي العدد للعدد ناقص 6 للمسافة ديالو هو 6. مثال آخر أن 12 أكبر قطعا من 8. إذا هاد المرة غادي نقسمو على العدد السالب ناقص 2. إذا كان عندنا أكبر قطعا شنو كتولي لنا؟ كتولي لنا أصغر قطعا. بعد التبسيط غادي نحصلو على العدد النهائي ناقص 6 غادي يكون أصغر قطعا من ناقص 4. دائما مقارنة عددين سالبين أكبرهما هو صاحب أصغر مسافة. إلى هنا نصل إلى نهاية الجزء الأول من الدرس، في انتظار الجزء الثاني. إذا كان لديكم أي تساؤل المرجو تركه في تعليق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.